يا صباح السكر، النهاردة هنعمل كحك العيد اللي بيدوب ذوبان في البق بطعم وريحة زمان. وهقول على كل تفصيلة في قلب العجينة من الألف للياء وطريقة التسوية المظبوطة، وهنحل كل المشاكل اللي بتواجهنا في طريقة الكحك وبتشكيلة جديدة في النقشات. وكمان هقولك على أنواع الدقيق اللي تقدري تعملي منها الكحك وانتي مغمضة. يلا بقى دعموني باللايك والاشتراك في القناة، نسمي الله ونصلي على الرسول. قلت طالما هنعمل الكحك النهارده نحشي بالملبن اللي عملناه الفيديو اللي فات. ونسيت اقول لكم الكميه اللي عملناها الفيديو اللي فات طلعت معايا 850 جرام من الملبن. هاخد نص الكميه في طبق كبير كده واحط عليه مكسرات ونعجنه عجنه حلوه من غير ما تحطي عليه سمنه، لان انا عارفه هيجيلي سؤال نحط معلقه سمنه يا بسبوسه. لا يا قلبي، هو طري وزي الفل. نديله عجنه حلوه كده، وبعد كده هنبتدي نشكله حجم الكورة اللي انت حباها. بس وانت بتشكليه ادهني ايدك دهنة حلوة مش زيت، عشان بس الملبن ما يلزقش في ايديك. لو حابة تحشيه عجوة مفيش مشكلة. كورت الكمية زي ما انتوا شايفين، هركنها على جنب. كمية السمنة اللي انت هتعملي بيها الكحك لو حباه ناعم يبقى هتستخدمي 550 جرام من السمنة، يعني نص كيلو زائد معلقتين كبار. ولو عاوزاه متوسط يبقى هتستخدمي نص كيلو من السمنة. هاخد الطاسة وارفعها على النار لحد السمنة ما تنقدح معانا، يعني قبل الغليان كده بشوية. تجيبي طبق سلستين يكون كبير أو أي حاجة إزاز، المهم تكون ضد الحاجة السخنة. نحط في قلبها كيلو من الدقيق 8 كوبايات. واحنا بنعجن الكحك هقول لكم على أنواع الدقيق اللي تقدري تستخدميها في عمايل الكحك. نحط عليه معلقتين كبار من السمسم المتحمص، بس أنا هديله ضربة كده في المطحنة يعني يكون مجروش، عشان بس الرسمة تطلع معايا مظبوطة. ودي بتكون ريحة الكحك اللي عملناها مع بعض السنة اللي فاتت، كان عندي شوية في التلاجة طلعتهم وهستخدم منهم معلقة صغيرة هرمية. ودي معلقة الشاي اللي بنقلب بيها الشاي، حبيت أوريكم المقدار. وربع معلقة صغيرة من الملح، ومعلقة صغيرة ممسوحة من البيكنج باودر اللي هي خميرة الحلويات. ما تكتريش منه عشان الرسمة ما تختفيش معاكي ساعة السوا. نديهم بقى تقليبة حلوة كده عشان كل المواد الجافة تختلط مع بعضها. هعمل بقى حفرة في النص كده، ونجيب السمنة بعد ما اتقدحت معانا وأضيفها في قلب الدقيق. بس خلي بالك وانت بتحط السمنة عشان بس ما تتلسعيش لا قدر الله. هنسيبها تهدى شوية كده، وبأي معلقة تبتدي تديها تقليبة. يا دوب أشرب الدقيق بالسمنة لحد ما يختفي معانا وما يكونش ليه أي أثر، وهركنه على جنب لحد ما يبرد تماما عشان أقدر إن أنا بس الدقيق بالسمنة كويس جدا، لأن المرحلة دي مهمة جدا. السوائل اللي أنا هستخدمها في الكحك معايا كوباية من المية وزنها 200 ملي، ولو حابة تستخدمي حليب اللي هو اللبن مفيش مشكلة. ومعلقتين كبار من السكر، حابة تستخدمي سكر عادي أو بودر اللي متوفر عندك. ومعلقة صغيرة هرمية من الخميرة الفورية، وده مقدارها أنا حبيت إن أنا أوريه لكم. هجيب بقى كوباية كبيرة وأحط فيها المية والخميرة والسكر وهدوبهم حلو قوي، لأن الكوباية دي صغيرة، لأن الخميرة ممكن تفور معانا. ده بيكون اختبار بسيط للخميرة، وكمان عشان تدوب كويس جدا، عشان ما تسيبش أي أثر نقط بني في قلب الكحكاية. الفرق بين المية واللبن في الكحك، لو عاملة كمية كبيرة من الكحك وعايزة تحفظيه استخدمي مية، لكن لو عاملة كمية صغيرة استخدمي لبن، لأن حفظ الكحك بالمية بيكون أطول من اللبن. العجينة بردت معانا حلوة قوي، هبتدي بقى اخدها ما بين ايديا وادعكها بالشكل ده. لازم تبسي الدقيق حلو قوي بالسمنة لحد ما يتشرب معانا. اكيد بتقولي يا بسبوسة طب ما هو اتشرب اهو شكله متشرب بالسمنة. لا يا قلبي، لازم تدعكيه حلو قوي. امهاتنا زمان كانت بتقعد على الارض وتحط قدامها الكروانة وتبتدي تدعك في السمنة والدقيق حلو قوي، وبتقولك عشان الكحكاية تطلع معاكي خفيفة ومقرمشة وفي نفس الوقت تكون ناعمة ودايبة دوب.
بعد ما بسيت الدقيق بالسمنة حلو قوي وتشرب، في الوقت ده هبتدي أجيب الخميرة واديها تقلبتين وازودها على العجينة. والخطوة دي أهم خطوة، اوعي تعجني العجينة، يا دوب ما بين صوابعك زي ما انت شايفاني كده، يا دوب بلم العجينة. أول ما بتنزلي المية أو اللبن على العجينة بتلاقي العجينة باشت وبقت زي المهلبية. ما تقلقيش، ما بين صوابعك ولم العجينة، لأن عجينة الكحك ما بتتعجنش، هي زي عجينة البسكوت بالظبط. اوعي تعجنيها عشان ما تشدش معاكي عرق. لو عاوزة تختبري العجينة في اختبار حلو قوي، بس أهم حاجة خلي بالك من التكاية دي. هتاخدي قطعة من العجينة وتحننيها الأول، وبعد كده تبرميها ما بين إيديكي، وشايفين لا شققت معانا ولا أي حاجة. كده العجينة مظبوطة معانا، لا محتاجة سوائل ولا محتاجة أي حاجة تانية. هبتدي بقى أغطيها واسيبها ترتاح حوالي نص ساعة. ما تزوديش عن نص ساعة لأن لسه ليها مرحلة تانية في الخمر. ندخل بقى على تشكيل الكحك، ودي طريقة مختلفة عن كل سنة. أنا معايا القوالب السيليكون اللي انتوا شايفينها دي، أي قوالب انتوا حابينها، حبيت بس إن أنا أختصر في الوقت. ومعايا بصامة الكحك كمان، يعني لو حابة تنقشي أو تبصمي الكحكاية مفيش مشكلة. أنا سِبت العجينة ارتاحت حوالي نُص ساعة بس. هابتدي بقى آخُد قطعة، قطعة وأبتدي أحنّنها ما بين إيديّا. أهم حاجة لازم تحنّني العجينة الأول. وكانت أمهاتنا زمان وإحنا قاعدين جنبها كانت بتقول لنا لوّكي العجينة الأول، يعني تحنّني العجينة، لأن السمنة ممكن تنشف فيها ولمّا تمسكي العجينة تحسّي إنها بتشقّق معاكِ. أول حاجة هنحنّن العجينة حلو أوي عشان تطرى معانا، وأحط فيها حشوة الملبن وأحننها تاني ما بين إيديا وأحطها في قلب الشكل وأضغط عليها. وبعد كده هخرج واحدة واحدة وابتدي أنقشها بالمنقاش. محتاجة بس إن أنا آخد الرسمة وهمشي عليها بالمنقاش عشان يبقى معانا الشكل اللي انتوا شفتوه في أول الفيديو. حسيت وأنا بخرج العجينة من القالب السيليكون بحس إن العجينة بتلزق في قلبي، فأنا لقيت طريقة سهلة جدا عشان أقدر إن أنا آخد الرسمة اللي أنا شايفاها دي. بس بصراحة شكلها بعد ما اتنقشت شكلها تحفة جدا وكمان شكل مميز. عشان الشكل يطلع معاكي مظبوط أنا جبت كيسة أو حتة من الاسترتش كده، حطيتها في قلب القالب، وبعد كده أخدت قطعة قطعة من العجينة وحننتها ما بين إيديا وحشيتها وبدأت إن أنا أحطها وأضغط عليها. ولما خرجتها بسم الله ما شاء الله نفس الرسمة، بدأت بقى إن أنا أنقشها بالمنقاش زي ما انتوا شايفين. وده بتكون نقشة تانية، أنا عملت حوالي 4 نقشات هنشوفهم مع بعض. شكل جديد ومميز غير الأشكال التقليدية اللي احنا متعودين عليها. أنا حبيت بس إن أنا أعمل كذا شكل عشان إن أنا أقدر أعمل لكم حاجة مختلفة. وبسم الله ما شاء الله العجينة زي الفل، لو حسيت إنها بتشقق معاكي لازم تحنني العجينة ما بين إيديكي. الشكل التالت، لو عندك بقى عين جمل أو أي نوع من المكسرات حطيها في النص كده وابدأي نقشي حواليها، وده بيكون شكل مميز وطعمه زي العسل. ما تقلقيش المكسرات بتكون لازقة على الكحكاية. وآخر شكل معانا وهي البصامة، يعني عملت معاكم 4 أشكال مختلفين، والشكل الحلو ليكوا استخدموه. لو لسه موجودة لحد دلوقتي يا قمر ومكملة معايا الفيديو للآخر، أتمنى تدعميني باللايك والاشتراك في القناة ودعوة حلوة من قلبك اللي زي السكر. أول حاجة أكيد هتسألوا وزن الكحكاية قد إيه يا بسبوسة. طبعا وزن الكحكاية إن كانت كبيرة أو صغيرة ده يرجع ليكي انتي والحجم اللي انتي حباه، لكن لو عايزة بالميزان مظبوط يبقى من 20 ل25 جرام. بصراحة الميزان ده حلو قوي للكحكاية. لما تيجي ترصي الكحك على الصينية لازم تسيبي مسافات ما بينهم عشان ياخد راحته في السوا. تاني حاجة، الصينية اللي بترص عليها الكحك ما بتدهنش أي مادة دهنية لأن الكحك بيكون فيه مادة دهنية كتير. بعد كده هبتدي أسيب الكحك لمدة ساعة أو ساعتين لحد ما يخمر تماما. ولو حابة تبيتي الكحك لتاني يوم وبعد كده تسويه مفيش أي مشكلة، الكحك على السخن كانت أمهاتنا بتعمله وتبيته لتاني يوم وبعد كده بتسويه. يعني معاكي الوقت براحتك، أقل وقت ممكن ساعة على الأقل تسيبيه وبعد كده تسويه. الكمية طلعت معايا الصاجين دول، الصاج الكبير والصاج المتوسط، ودي الأشكال زي ما انتوا شايفين مختلفة وكل نقشة مختلفة عن التانية. أنا دلوقتي هسيبه لمدة ساعتين أو 3 ساعات قبل ما أسويه، ولو حابة تبيتيه تاني يوم زي ما قلتلك مفيش أي مشكلة. لو عاوزة الكحكاية ما تشققش معاكي وتكون النقشة ثابتة زي ما هي، يبقى لازم تعرفي طريقة التسوية المظبوطة.
وأهم حاجة بتكوني مسخنة الفرن كويس جدا وبتظبطيه على درجة حرارة 180. أي كحك تكوني حشياه بيكون على درجة حرارة عالية. ولو لقينا وش الكحكاية ما بيد كده ممكن نولع الشواية لمدة ثواني وشه ياخد لون ذهبي. بالنسبة لمدة التسوية ده بتختلف من فرن لفرن، هو أخد معايا في الفرن بتاعي 30 دقيقة، فرنك ممكن ياخد 25 دقيقة 20 دقيقة. بس الكحكاية لازم تكون مستوية وبسم الله ما شاء الله. النار الهادية بتخلي الكحكاية تشقق معاكي. أي كحك يكون محشي يكون على درجة حرارة عالية. لما الكحك يخرج من الفرن سيبيه لحد ما يهدى خالص من السخونية، لأن هو لسه ناعم دلوقتي وأول ما تمسكيه هيبصم في إيديكي. هنشوف مع بعض كحكاية كحكاية والرسمة ثابتة وما فرشتش مننا ولا شققت الكحكاية. وكمان هنشوف الملبن اللي عملناه في البيت. بسم الله ما شاء الله، كحكاية ولا في الخيال، ولا طعمها بصراحة زي العسل. الكحكاية ناعمة ودايبة دوب وكمان مقرمشة معانا. حبيت ان انا اوريكم كل كحكاية عن قرب عشان تشوفوا النقشة زي ما نقشناها، زي ما خرجناها من الفرن. والكحكاية بسم الله ما شاء الله خفيفة وهشة وفي نفس الوقت واخدة بين النعومة والقرمشة. وبكده يا قلبي قلنا على كل الخطوات والتكات والتفاصيل للكحك على السخن، وكل خطوة عملناها ليها تكاية مهمة لازم تخلي بالك منها. أهم حاجة لأي وصفة إنك تعمليها لازم تتبع الخطوات، ما تاخديش المقادير، لأن المقادير مش مهمة، المهم الخطوات والتفاصيل للوصفة نفسها. لأن في تكات مع إنها بسيطة جدا بتكون سبب في نجاح الوصفة أو بتكون سبب إن الوصفة تبوظ معانا. بالنسبة لطريقة حفظه ممكن علبة بلاستيك اللي هي الكبيرة اللي بتتباع في محلات مستلزمات الأدوات المنزلية، وتغطيه بكيسة وبعد كده الغطا يعني تحكمي عنه الهواء. أتمنى تدعموني باللايك والاشتراك في القناة وتفعيل جرس التنبيه عشان يوصل لكم الوصفات الجديدة اللي أنا بنزلها. دمتم في حفظ الله ورعايته، وما تنسوش بسبوسة من دعواتكم الحلوة.